ابو محمد، يا ابو محمد، ابو محمد، شو عم تسوي؟ شو عم تسوي؟ حاج مسعود، هذا ما كنا حاسبين له حساب. شو عم تذبح ذبيحة؟ سكر الباب يا زلمة، بتسمع عليك الجيران. لا تخاف لا تخاف، انا ذبحها مشان اوزع للجيران. ولك اشو توزع للجيران؟ ما توزع للجيران يا شيخ، اشو انت جنان؟ الواحد بيذبح له فروجي بيوزع على للجيران، او خيو مو خروف. لك يا حجي ايش فروجي؟ انا ذبحها للفقراء في سبيل الله، بمناسبة انه سوريا تحررت. بالله سوريا تحررت؟ إيه قربانك قرب هيك هيك، لك اذا هيك هني ها، قوم روح جيب لنا هالسكين، روح. انت ما خرجت تقطع، انت عم تشركها عم تشركها. يا شو علي يا حجي، خذ السكين ونحن وزعنا لحم. هات هات اشوف هات، روح روح روح. اخيو شغلنا هالمنقل وكتر الفحمات، كتر الفحمات. ها تكرم عيونك يا حجي، رايح. وينك وينك؟ طلع جيب لي معك مردن سيخ سيخ. خلص وينك؟ طب من ايدك، طب من ايدك انت اخيو، روح اتري منا سلطه، روح. انا بتولى امر المشاوي، انا بتولى امر المشاوي. هاي السلطه حجي، وغيره عندك اوامر ثاني؟ هو هيك طيب، حطوا حطوا روح كسر بسات، هيك بيجي يمسكني اللحمه، روح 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 خلصني. يا حجي افرضها بقى، خلينا ناكل لقمه، لحم ما خليتنا نوزع، ما بناكل؟ روح كسر بسات، عم لك كسر بسات، منظر البسات ما كل، روح روح خلص انت. انا بدك بس خلص روح على ابوك وعني وعنك، روح. اخ يا خيو، قول الجوع هون مثل الشبحون علي الجيري، يا ربي دخيلك. لقيت شربة شاي يا خيو. هاي الشاي حجي، لا تواخذنا بجاه النبي. اي والله اي والله يا عين يا خيو، كاسة شاي بعد الزفرة غير شغل. عشو خلصت توزيع لحم؟ ليش يا حجي انت خليت فيها لحم؟ اذا شايفك نعسان نعسان، فوت قرف لك شوي جوا. لا لا لا، وينك وينك؟ انا ما بدي اروح، ما بقدر نام، ما بقدر نام، انا بدي اروح، بس بدنا نشوف شو الوضع قبل ما اروح. ما بتصير هي، يعني ما بقى تسوى تضل. او خيو، يا سلام عليكم عالروس يا ابو محمد الورد.